وطبعا بنحتاج هنا ضروري زيت الفرامل والزبده، لان كلنا عارفين الشرازي او السيامي لازم ياخد صدمه عشان الزفاره. وطبعا ما تنساش شيرك يسمم غيرك عشان انتوا اللي قلتوا لي على الوصفه دي وطلبتوا حاجه للناس اللي مربيه قطط، وانا طبعا عند طلبكم. وطبعا بعد ما خدت الصدمه بدانا نحط شويه بصل وتوابل صحيحه، واول لما البصل مات كده بدانا ننزل بميه مغليه، وممكن نحط توابل الكبسه، وبعد ما غليت نزلنا بالملح بتاعنا ظبطناه، واخر حاجه طبعا الرز البسمتيو. الكبده الشرازي دي بقى مفيش احسن منها.